بعد كلمات جاد المذلة والكشف الصادم عن عمل كيتو مع القيادة العليا، بقي ياكو وجومو وفورد المنهزم في صمت على شاطئ جزيرة جاد المعدني. كان غضب ياكو يشتعل كالنار، عازما على الانتقام ودخول ذلك العالم الحديث الذي بدا بعيد المنال. فورد على الرغم من هزيمته وإحباطه كان ينظر إلى ياكو بنظرة مختلفة، رأى فيه شغفا وتهورا قد يكونان المفتاح لتحقيق هدفه الخاص في دخول العالم الحديث كجزء من طاقم. جومو كان يراقب ياكو بصمت، يرى النيران تشتعل في عيني الفتى ويعلم أن رحلتهما أصبحت أكثر خطورة بكثير الآن. فورد يستعيد أنفاسه أخيرا، ينهض بصعوبة، تعابير وجهه تعكس مزيجا من الإحباط والتصميم. جادي قوي للغاية، أقوى بكثير مما كنت أعتقد، قياده العالم، إنها وحش حقيقي. ياكو يقبض على يديه بشدة، لا يهمني مدى قوتهم، سأصبح أقوى، سأدخل العالم الحديث وسأهزم جادي. فورد يبتسم ابتسامة متعبة، يضع يده على كتف ياكو. لا تغضب يا ياكو، هذا طبيعي تماما، أنت في بداية رحلتك وهم في القمة، ولكن تظهر نظرة من المكر في عينيه. لدي شيء مثير لك، شيء قد يساعدك في هدفك، شيء سري لا يجب أن يعرفه القراصنة. ياكو يلتفت إليه فورا باهتمام. سري؟ ما هو؟ فورد ينظر حوله للتأكد أن لا أحد يسمع في هذه الجزيرة العدائية، ثم يخفض صوته قليلا. هناك 5 أشياء في هذا العالم، 5 معادن غامضة، إن تمكنت من جمعها كلها يمكنك معرفة الاتجاه الدقيق إلى الجزيرة المفقودة. تتسع عينا ياكو بصدمة وحماس هائلين. الجزيرة المفقودة، هدفه الأسمى. ياكو بلهفة شديدة: المعادن ال5 ما هي؟ أين أجدها؟ فورد يهز رأسه: لا أعرف ما هي المعادن بالضبط، شكلها، خصائصها، هذا سر يعرفه قليلون، لكنني أعرف شيئا واحدا. الشخص الوحيد المعروف بأنه يعرف مكان هذه المعادن ال5 كلها هو رجل يدعى توسر. ياكو: توسر؟ فورد: أجل، توسر، رجل غامض يرتدي قناعا غامضا طوال الوقت. يقال إنه يعيش في جزيرة منعزلة ويمتلك طاقما قويا جدا من الآلات التي صنعها بنفسه. إذا تمكنا من إيجاده وهزيمة طاقمه ربما يخبرنا عن مكان المعادن ال5. ياكو لا يتردد للحظة واحدة، عيناه تشتعلان بالشغف النقي. توسر، المعادن ال5، الجزيرة المفقودة، هذا هو أول خطوة حقيقية نحو حلمي. هيا بنا يا جومو، هيا بنا إلى توسر الآن. فورد يبتسم، يرى تهور ياكو المحب مرة أخرى. هوي تمهل يا ياكو، الذهاب إلى توسر وهزيمة طاقمه ليس بالأمر السهل، وقبل أن نذهب لمواجهة شخص بهذه الأهمية تظهر نبرة جادة في صوته. ينظر إلى ياكو مباشرة: أنا أريد أن أفعل شيئا أولا. ياكو: ماذا؟ أريد أن أنضم إليك في طاقمك رسميا. كما تعلم، قانون أبي الأحمق الخضر يمنعني من دخول العالم الحديث بمفردي. يجب أن أكون جزءا من طاقم يصل إلى مستوى معين، وأرى فيك يا ياكو أملا في أن طاقمك سيصل إلى ذلك المستوى يوما ما. يقبض على يديه: أيضا أريد أن أصبح أقوى كجزء من طاقم، حتى أستطيع يوما ما أن أنتقم من أبي وأسقط هذا القانون السخيف الذي وضعه لي. هل تسمح لي بالانضمام إلى طاقم الجزيرة؟ ياكو ينظر إلى فورد للحظة، ثم تظهر ابتسامة واسعة على وجهه. لا يتردد: موافق، مرحبا بك في طاقم الجزيرة يا فورد، أنت الآن رفيقي. فورد تتسع عيناه بدهشة: ماذا؟ بهذه السرعة؟ لم تفكر حتى، لم تسأل أي أسئلة إضافية. جومو يهز رأسه بابتسامة هادئة لفورد: لا تقلق يا فورد، إنه دائما هكذا، يثق بالناس بسرعة غريبة ويتبع حدسه، ولكن ربما هذا ما يجعله مثيرا للاهتمام كقائد.
ركب ياكو وجومو وفورد السفينة الصغيرة مرة أخرى، مبتعدين عن جزيرة جاد المتغطرسة، متجهين نحو المجهول بحثا عن جزيرة توسر وأسرار المعادن الخمسة. على سطح السفينة أخرج ياكو ورقته الكبيرة وقلم الفحم. ياكو، فورد، تعال انظر. فورد يضحك وهو يقترب. ماذا هناك؟ هل ستواصل رسم الطائر والسفينة؟ ياكو، لا، لقد اكتمل الطاقم الآن بوجودك. يقلب الورقة ليظهر الرسمة المحدثة. انظر، هذا أنا القائد، وهذا جومو رفيقي القوي، وهذا الطائر. حسنا، لقد رحل، وهذه هي سفينتنا العظيمة. وأخيرا يرسم شكلا بسيطا جديدا بجانبهم. هذا أنت يا فورد، رفيقنا الجديد. اكتمل طاقم الجزيرة الآن. فورد ينظر إلى الرسمة، ثم إلى ياكو، ثم إلى جومو، ثم يعود إلى الرسمة مرة أخرى. في البداية تظهر على وجهه نظرة ذهول كامل، ثم يبتسم ابتسامة عريضة جدا، وينفجر في الضحك بصوت عال ومطول. يمسك ببطنه، يضحك لدرجة أن الدموع تتجمع في عينيه. ها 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 ها. طاقم الجزيرة طائر وسفينة وأنا، يا إلهي، هذا أغبى وأروع طاقم رأيته في حياتي. ها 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 ها. ضحك فورد لساعات، ويضحك جومو بهدوء، بينما ياكو يبتسم بسعادة فخورا بطاقمه الكامل. مرت أيام الإبحار. استخدم ياكو وجومو بعض المعلومات والخرائط القديمة التي وجدها جومو لإيجاد جزيرة توسر. عندما اقتربوا تغيرت أجواء البحر مرة أخرى. لم يصبح معدنيا كجزيرة جادي، بل أصبح صامتا، هادئا بشكل غريب، وكأن الأصوات تم امتصاصها من الهواء. وصلوا أخيرا إلى جزيرة توسر. كانت الجزيرة مختلفة تماما، لم تكن طبيعية بالكامل ولا معدنية بالكامل. كانت مهجورة وخالية تماما من أي علامة على حياة بشرية أو حيوانية عادية، لكنها كانت مليئة بقطع الروبوتات الملقاة في كل مكان. أذرع آلية، رؤوس مقطوعة، أسلاك متشابكة، هياكل معدنية محطمة كانت ملقاة على الأرض كأنها قمامة تكنولوجية. رائحة المكان كانت كرائحة الخردة والصدأ والزيوت. صوت المكان لم يكن إلا صوت الصمت المخيف، يقطعه فقط صوت خطواتهم ونقيق معدني خافت من الآلات المعطلة. هذه الجزيرة كانت تصرخ بعبقرية شخص مجنون بالآلات. توسر. لم يكد ياكو وجومو وفورد يخطون على أرض الجزيرة حتى بدأوا يسمعون أصوات حركة منظمة قادمة من بين ركام الروبوتات. خشخشة، طقطقة، وفجأة انتصبت عدة هياكل آلية كاملة من بين الحطام، عيونها تضيء بضوء أحمر بارد. كانوا روبوتات كاملة جاهزة للقتال. هذا هو طاقم توسر. ياكو يستعد للقتال، تعابير وجهه جادة الآن. إذن هذا هو طاقمه؟ روبوتات. جومو يضع يده على خصره، تعابير وجهه قتالية. هوي يبدو أنه لم يكن يمزح بشأن طاقمه. كن حذرا يا ياكو، الآلات يمكن أن تكون خطيرة. فورد تحولت يده إلى شكل مسدس، يبتسم ابتسامة قتالية. روبوتات. لم أقاتل آلات من قبل بقوتي. هذا سيكون مثيرا للاهتمام. اندفع الروبوتات نحوهم. كان طاقم الجزيرة الجديد مستعدا. ياكو استخدم قوة البالون، جومو كان جاهزا بقوته الحديدية، وفورد كان مستعدا بقوة المسدس. كانت المعركة قصيرة وسريعة. معظم الروبوتات لم تكن ندى لقوة ياكو وجومو وفورد بعد التدريب واكتساب الخبرات. ياكو يستخدم خفة البالون للمراوغة بين الروبوتات، ثم يستخدم دفعة المراوغة لإبعاد أحدهم بضربة سريعة. صد البالون. يصد لكمة آلية بساعده المنتفخ. يومو يده تتحول إلى معدن لامع. قوة طعامه تظهر، إنها قوة الحديد. يضرب روبوتا بقبضة يده الحديدية، قبضة الحديد، محطما درعه المعدني. يصد هجوم روبوت آخر بذراع تحولت إلى درع الحديد. يأكل قطعة معدنية من حطام روبوت آخر لإعادة شحن طاقته. الحديد طعامي. كان جومو بقوته الجديدة فعالا للغاية ضد الروبوتات المصنوعة من الحديد. فورد يتحرك بسرعة،
يطلق وابل من رصاصات المسدس على الروبوتات الضعيفة، يحطمها بسهولة. في ثوان معدودة تمكن ياكو وجومو وفورد من القضاء على معظم طاقم توسر الآلي بسهولة نسبية باستخدام قواهما الأساسية، المستوى الأول لياكو وقوة الحديد الأساسية لجومو وقوة المسدس الأساسية لفورد. بدا وكأن النصر حاسم، لكن كان هناك روبوت واحد مختلف، أكبر، تصميمه أكثر تعقيدا وقوة، قاتل بشكل أكثر ذكاء ووحشية. هذا هو راكي. حاول ياكو وجومو قتاله بقواهما. ياكو استخدم كرة البالون الهائلة، لكن راكي تمكن من تفاديها ببراعة آلية مدهشة أو تحمل صدمتها بفضل درعه الكثيف. جومو استخدم قبضة الحديد ودرع الحديد، لكن ضربات راكي كانت أقوى، واستطاع راكي أن يتفادى أو يصد معظم هجمات جومو المضادة. بدا راكي أقوى بكثير من بقية الروبوتات، وأقوى من ياكو وجومو وفورد مجتمعين في قتال هذا الروبوت الواحد. شعر ياكو بشيء غريب بينما كان يقاتل راكي. لم يكن مجرد آلة، كانت حركاته تحتوي على نوع من الإصرار، وحتى في عينيه الآليتين الحمراوين بدا وكأن هناك شيئا يشبه إحساسا. ياكو يتراجع لاهثا من هجوم راكي آخر. جومو، فورد، هذا الروبوت إنه مختلف.